صباح الخير. النهاردة هنكمل مع بعض قراءة كتاب فن اللامبالاة، ودي الحلقة رقم 17 من الفصل السادس. يلا بينا نبدأ مع بعض قراية بدون كلام كتير. بس حابة أنوه قبل ما نبدأ مع بعض قراية إن الحلقة دي مش أول حلقة في الفصل السادس، في حلقتين تاني قبله، حلقتين قصيرين جدا بتاع 14 دقيقة كده، لازم تحضروهم الأول علشان تفهموا الكلام اللي احنا هنقوله في الحلقة دي. يستحسن تحضروه، وعادي لو سمعتوا من الحلقة دي بعد مدة، يعني بعد دقيقتين 3 هتبتدوا تفهموا الحلقة بتتكلم عن ايه او الكاتب بيتكلم عن ايه عموما. وبس كده، يلا بينا نبدأ مع بعض قراية بدون كلام كتير عشان حسيت اني اتكلمت كتير. لا يقتصر الامر على سوء ذاكرتنا، ذاكرة سيئة الى حد يجعل المحاكم لا تأخذ شهادة العيان على محمل الجد تماما في بعض الأحيان، بل إن أدمغتنا تعمل أيضا بطريقة منحازة إلى حد فظيع. كيف هذا؟ يحاول الدماغ دائما أن يستنتج معنى مما يحيط بنا، وذلك استنادا إلى ما نعتقده مسبقا وإلى ما اختبرنا مسبقا. تقاس كل معلومة جديدة باستخدام قيم واستنتاجات موجودة لدينا مسبقا، ونتيجة ذلك يكون الدماغ متحيزا دائما إلى ما نشعر بأنه صحيح في تلك اللحظة. وهكذا عندما تكون علاقتي بأختي ممتازة فإني أفسر معظم ذكرياتي معها في ضوء إيجابي، أما عندما تسوء العلاقة فغالبا ما يحدث إنني أنظر إلى تلك الذكريات نفسها بطريقة مختلفة ونظرة مختلفة، فأعيد اختراعها بطريقة تفسر الغضب والانزعاج القائمين بيننا الآن. إنني أنظر الآن إلى هديتها اللطيفة التي قدمتها لي العام الماضي باعتبارها شيئا يرمز إلى نزعة فوقية، كأنها كانت تعطيني حسنة لا هدية. ثم لا أعود أقبل إن عدم دعوتها لنا إلى بيتها عند البحيرة غلطة بريئة حدثت من غير قصد، بل أراها إهمالا وتجاهلا فظيعين من جانبها. تصير قصة ميريدس الكاذبة عن إساءة أبيها إليها. وبالمناسبة القصة دي كانت موجودة الحلقة اللي فاتت بالظبط، الحلقة رقم 16. أكثر معنى بكثير عندما نفهم القيم التي انبعث منها ذلك الاعتقاد. يجب أن نعرف في البداية أن علاقة ميريدس بأبيها كانت صعبة متوترة خلال الشطر الأكبر من حياتها، ويجب أن نعرف ثانيا أن ميريدس أقامت سلسلة من العلاقات الفاشلة مع الرجال بما في ذلك زواج فاشل. وهكذا فقد كانت القيم التي لديها تقول أن العلاقات الوثيقة مع الرجال أمر سيء. وفي أوائل الثمانينات صارت ميريدس ناشطة نسوية متشددة، وبدأت تجري أبحاثا عن الإساءة الجنسية إلى الأطفال. واجهتها قصص إساءات مخيفة جدا واحدة تلو الأخرى، وتعاملت مع أشخاص تعرضوا إلى إساءات جنسية داخل الأسرة، بنات صغيرات عادة، واستمر ذلك عدة سنوات. كما كتبت تقارير صحفية كثيرة عن عدد من الدراسات غير الدقيقة التي ظهرت في ذلك الوقت تقريبا، دراسات اتضح فيما بعد إنها بالغت كثيرا في مدى تفشي ظاهرة الاعتداء على الأطفال ضمن الأسرة. ذكرت واحدة من أشهر تلك الدراسات أن ثلث الستات البالغات تعرضن لاعتداءات جنسية في طفولتهن، ثم تبين لاحقا أن هذا الرقم غير صحيح على الإطلاق. وفوق هذا كله وقعت ميريدس في حب امرأة أخرى وأقامت علاقة جنسية معها، وكانت تلك المرأة من النساء اللواتي تعرضن لاعتداء جنسي داخل الأسرة في طفولتهن. لقد طورت ميريدس علاقة سامة من الاعتماد المتبادل بينها وبين شريكتها، تلك الشريكة التي كانت ميريدس تحاول دائما إنقاذها من ماضيها الأليم. وقد استخدمت الشريكة ماضيها الأليم سلاحا لتجعل ميريدس تشعر بالذنب إزاءها،
حتى تكسب عطفها وحبها. ويشتمل الفصل الثامن عن المزيد حول هذا الأمر وحدوده. هذا الأمر إيه بس؟ وفي هذه الأثناء ازداد تدهور علاقة ميريدس بأبيها، فلم يكن مسرورا أبدا بأنها تقيم علاقة مثلية، ولا احنا مسرورين والله. وكانت تواظب على جلسات العلاج النفسي على نحو يكاد وسواسيا. وأما المعالجين الذين كانت لديهم قيمهم ومعتقداتهم التي توجه سلوكهم، فكانوا مصرين دائما على أن من غير الممكن أن يكون عمل ميريدس المرهق في إعداد التقارير الصحفية أو علاقتها الفاشلة بالرجال السبب الوحيد الكامن خلف تعاستها. لابد أن يكون هنالك شيء آخر، شيء أكثر عمقا. طبعا أنا عايزة أنوه إن اللي أكثر عمقا ده أكيد غضب ربنا اللي محطوط في طول القطعة المريبة الغريبة دي. يلا بينا نكمل مع بعض قراية. في تلك الفترة تقريبا ظهر نوع جديد من المعالجة النفسية أطلق عليه اسم المعالجة بالذاكرة المكبوتة، وصارت له شعبية كبيرة. يشتمل هذا النوع من المعالجة على وضع المريض في حالة تشبه التنويم المغناطيسي، ثم يجري تشجيعه على نبش ذكريات طفولته المنسية وعيشها من جديد. تكون هذه الذكريات عادية لا مشكلة فيها أكثر الأحيان، لكن الفكرة كانت إن هنالك قسم من الذكريات قد يكون ذكريات سيئة. هكذا كانت المسكينة ميريدس بائسة تجري كل يوم أبحاثا عن سفاح الكربة وعن الإساءة الجنسية تجاه الأطفال، حانقة على أبيها، وقد مرت بحياة حافلة بالعلاقات الفاشلة مع الرجال. ثم كان الشخص الوحيد الذي بدأ لها أنه يفهمها ويحبها امرأة أخرى. طبعا هو خيل لها طبعا أنه بيحبها كده، زي ما الشخص اللي بيروح ينتحر متخيل ان الحل الانتحار عشان يهرب من مجرد شوية مشاكل عنده في الحياة المؤقتة، مش طبعا الجنة والنار والحاجات. لا، هو ما فكرش في الجنة والنار، هو بيفكر في شوية المشاكل اللي عنده في الحياة المؤقتة. هي كذلك ميريدس كده كانت ضحية سفاح الكربة فيما مضى. بيتكلم طبعا على اللي هي كانت بتحبها. وكانت تستلقي على الأريكة كل يومين فتبكي أمام معالجها التي يطالبها مرة بعد مرة بأن تتذكر شيئا لا تستطيع تذكره. هكذا هو الأمر. لدينا هنا حالة ممتازة من أجل ذكرى مختلفة عن اعتداء جنسي لم يحدث أبدا. واللي مش فاهم الجزئية دي لازم يرجع لقصة ميريدس الحلقة اللي فاتت، علشان أنا لو قعدت أحكي القصة بتاعت ميريدس الحلقة دي الحضروا الحلقة اللي فاتت هيملوا مني أنا شخصيا. فيعني اللي ما حضرهاش ياريت يحضرها، هتفيده جدا ومهمة جدا، ممكن تكون أكتر من الحلقة دي. إن المشكلة الكبرى التي تواجهها أدمغتنا عندما تعالج تجارب حياتنا هي تفسير تلك التجارب على نحو يجعلها منسجمة مع خبراتنا السابقة كلها ومع مشاعرنا ومعتقداتنا. لكننا كثيرا ما نواجه في حياتنا أوضاعا لا يحدث التوافق فيها بين الماضي والحاضر. في هذه المناسبات ينتصب ما نعيشه في اللحظة الراهنة في مواجهة كل ما نقبله باعتباره حقيقة، وكل شيء نعتبره منطقيا حين يتعلق بالماضي. وفي مسعى لتحقيق التوافق المفقود تعمد أدمغتنا بعض الأحيان، أي في حالات من هذا النوع، إلى اختلاق ذكريات زائفة، ومن خلال الربط بين تجاربنا الحالية وذلك الماضي المتخيل تسمح لنا أدمغتنا بالإبقاء على ما استقر في أذهاننا من معنى. وكما لاحظنا أنفا لم تكن قصة ميريدس فريدة من نوعها، والواقع أن سنوات عقد الثمانينات وبداية عقد التسعينات شهدت اتهام مئات الأشخاص الأبرياء بالعنف الجنسي في ظل ظروف مشابهة، وقد ذهب كثير من هؤلاء الناس إلى السجن. بالنسبة للأشخاص الذين كانوا غير راضيين عن حياتهم قدمت هذه التفسيرات الموحية إلى جانب الشحنة العاطفية الكبيرة التي ضختها وسائل الإعلام في الأمر، حافزا جعل اللاواعي
في عقول الناس يدفع تلك العقول إلى بعض التلفيق في ذكريات أصحابها لكي يتمكنوا من تفسير معاناتهم الحالية على نحو يسمح لهم بأن يكونوا ضحايا وأن يتجنبوا تحمل المسؤوليات. وهكذا لعبة المعالجة بالذاكرة المكبوتة دور الوسيلة لإخراج هذه الرغبات غير الواعية من مكانها ووضعها في صيغة ذاكرة تبدو شيئا ملموسا. صارت هذه العملية والحالة الذهنية الناتجة عنها شديدة الشيوع إلى حد جعلهم يطلقون عليها اسم متلازمة الذاكرة الزائفة، وقد أدت إلى تغيير في طريقة عمل المحاكم. جرت المحاكم آلاف من هؤلاء المعالجين وفقدوا تراخيص عملهم. خرجت المعالجة بالذاكرة المكبوتة من ميدان الممارسة وحلت محلها طرق عملية أكثر منها. ثم أفضت الأبحاث اللاحقة إلى التأكيد على الدرس الأليم الذي جرى تعلمه في تلك الحقبة. معتقداتنا مرنة وذكرياتنا غير موثوقة إلى حد مخيف. هنالك قدر كبير من الحكمة التقليدية التي تخبرنا بأن نثق بأنفسنا ونستمع إلى قلوبنا ومختلف أنواع الكليشيهات التي تسر الأسماع. لكن لعل الإجابة الصحيحة هي إن علينا أن نقلل من الثقة بأنفسنا. فبعد كل حساب إذا كانت قلوبنا وعقولنا غير موثوقة فقد يكون علينا أن نزيد من وضع نوايانا ودوافعنا موضع التساؤل. إذا كنا مخطئين جميعا طيلة الوقت أفلا يكون الشك في أنفسنا وتحدي أفكارنا ومعتقداتنا وفرضياتنا تحديا لا يعرف الهوادة هو المسلك المنطقي الوحيد من أجل التقدم؟ قد يبدو هذا مخيفا وقد يبدو نوعا من تحطيم الذات، لكنه على العكس من ذلك تماما، وهو ليس بالخيار الأكثر أمانا فحسب، بل إنه يمنحنا أيضا قدرا أكبر من الحرية. وبس كده، دي كانت حلقة النهاردة. بس حابة أنوه إن دي آخر حلقة أصلا هتنزل عن الكتاب ده، لأن أنا هموقف قراية الكتاب ده لأن هو مش عاجبني نهائي. وفعلا هي فكرته لطيفة جدا وفكرته كويسة، بس ألفاظ الكتاب وطريقة كتابة الكتاب بطريقة غربية جدا مش ثقافتنا ولا طريقة تفكيرنا نهائي. وانا مش ضامنة اي حد يفتح الفيديو طفل او مراهق او طفلة او مراهقة، فانا مش حابة اكون سبب ان انا اعرفهم الحاجات دي بفكرة ان انا كده بأديهم كتاب ثقافة تنمية ذاتية اساسا، يعني مش اي حاجة تاني. فاللي هو كمان هدس السم في العسل ولا ايه؟ هو الكتاب طول ما هو وحش انا هوقف قرايته، ولو حد عايز الملخص بتاعه اطلبوا مني في التعليقات. ولو عدد كبير حابب يعرف ملخص الكتاب او ملخص ال3 فصول الجايين، لان احنا يعتبر قرينا تلتين الكتاب او اكتر، يعني احنا كان خلاص فاضل بتاع 100 صفحة بس من 300 صفحة، فيعني احنا كنا خلاص فاضلنا 3 فصول. لو حد حب يعرف تلخيص ال3 فصول دول قولولي، ولو لقيت عدد كبير واقبال كبير على الفيديو ده هنزل تلخيص فصل عشان ما نبقاش ظلمت مجهود الكاتب. بس في نفس الوقت مش هقول الحشو الغريب المريب اللي موجود في الكتاب، لان ده ضد ثقافتي وضد ديني وضد العادات اللي انا متربية عليها وضد كل حاجة انا اعرفها في الكون صراحة يعني. فعمري ما دي كانت القراية اللي انا اعرفها، فعشان كده الكتاب ده انا هوقف قرايته، ولو حد عايز تلخيصه ياريت يقولي في التعليقات علشان اعرف. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك واشتركوا في القناة لو مش مشتركين. كان معكم مونيكا حسام من قناة اقرأ مع مونيكا. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.